كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس، سقيا الجمال تبثها لتطيب أنفاس. طمن قلوب الناس أن الناس للناس، كالغيث كن سببا لتحيي قلب إنسان. جد بالذي تحسنه مهما كان مهما كان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وبعد أن انتهينا من قراءة شروط صحة الصلاة، انتقل المؤلف رحمه الله إلى باب جديد، باب صفة الصلاة. في المذهب الحنفي، بعد أن يتحدث عن الفرائض وعن الواجبات والسنن، يأتي بمسألة تركيب الصلاة من التحريمة إلى التسليمة. وظهر في العصر الحديث من يخرج كتابا يسميه صفة الصلاة التي صلاها النبي عليه الصلاة والسلام من التحريمة إلى التسليمة. وهذا الكتاب ألفه أيضا الألباني وألفه غيره. هذه الصفة للصلاة جمعها النبي عليه الصلاة والسلام في حديث صحيح رواه الجماعة. ومعنى رواه الجماعة يعني رواه السبعة: أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. هذا الحديث النبي عليه الصلاة والسلام كان جالسا في المسجد، ودخل صحابي اسمه خلاد ابن رافع رضي الله تعالى عنه. دخل المسجد، صلى ركعتين تحية للمسجد. فلما صلى الركعتين صلاها عن طريق الهزرمة بسرعة، ليس فيها اطمئنان لا في القيام ولا في الركوع ولا في السجود، كما نرى كثيرا من المصلين. فذهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام قائلا: السلام عليك يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: وعليك السلام، ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع خالد، وحتى سمي في الفقه المسيء لصلاته. صلى كما صلى في الأول بسرعة، ولم يتقن الصلاة ولم يطمئن فيها.
فذهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقال: السلام عليك يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: وعليك السلام، ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع الثالثة وأيضا لم يتقن الصلاة ولم يتم ركوعها ولا قيامها ولا سجودها. فذهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام قائلا: السلام عليك يا رسول الله. قال: وعليك السلام، ارجع فصل فإنك لم تصلي. قال: يا رسول الله علمني. يبقى هنا كان جاهلا بالحكم. علمني مما علمك الله. فقال عليه الصلاة والسلام: إذا دخلت الصلاة، يعني إذا أردت الدخول في الصلاة، فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة ثم كبر ثم اقرأ ما تيسر من القرآن. وفي رواية لأحمد: ثم اقرأ بفاتحة الكتاب ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تطمئن معتدلا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. هذا الحديث يعني علمنا كيف يصلي الإنسان، مع زيادة في أحاديث أخرى عن القعود الأخير. وجاء في حديث آخر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة: مفتاح الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها السلام. ولذلك سبق أن قلنا يعني الصلاة لها أركان، أركانها 15 ركنا، 15 ركن للصلاة. أولا النية، القيام، قراءة الفاتحة أو ما تيسر، الركوع مع الاطمئنان له، والاطمئنان يساوي تسبيحة. من الأركان الرفع من الركوع، مجرد الرفع من الركوع ركن، والاعتدال قائما ركن. يعني هناك من يصلي بعد ما يرفع من الركوع ما يستويش قائم كده، تلقاه هبط لمين؟ للسجود، يبقى ترك ركن. الركن الأول عنده هو رفع. طيب، والاعتدال حتى تقف ركن. أين هذا؟ من ضمن الأركان في الصلاة السجود الأول، ده ركن، والجلسة والرفع من السجود ركن، والجلسة بين السجدتين. كثير من المصلين إذا رفع من السجود يطلع كده ما يقولش بين يهبط للسجدة الثانية، يبقى ترك دي؟ ترك ركن من أركان الصلاة. نرى كثيرا من المصلين هكذا، يسجد يرفع ما يقولش كده، لا، الجلسة بين السجدتين من أركان الصلاة. الحديث يقول: من لم يقم صلبه
في ركوعه ولا في سجوده فلا صلاة له، يعني معناه صلاته باطلة. ما ايوه يا ابوي، انا بقول احفظوا يا جماعه، احفظوا اركان الصلاه ال15. انا بقول هون اللي قلنا عليهم وصلنا لغايه فين؟ اخذنا من ضمنهم الرفع من السجود من الركوع والاعتدال. عدم الانتهاء يبطل صلاته. يبطل يا ابوي، انا بقول احفظوا معايا ال15 كل مسلم المفروض يحفظ ال15 ركن. من ضمن انا برفع من السجد، رفع من السجد ده ركن. اقعد كده اهو، جلسه بين السجدتين ركن. في ناس ما بتجيبهاش. السجده الصلبيه الثانيه ركن. السجده الصلبيه الثانيه ركن. ليه بقول؟ كثير من المصلين اماما ومنفردا قد ينسى السجده الثانيه ويجبرها بسجود سهو، فهذا خطأ. سجود السهو لا يجبر ترك ركن، دي قاعدة. السجدة الصلبية الثانية ركن كالأولى. وتاني، والترتيب بين السجدة الأولى والسجدة الثانية ركن. يبقى كام ركن عندي؟ يبقى السجدة الأولى ركن، والرفع منها ركن، والجلسة بين السجدتين ركن، والسجدة الثانية ركن، والترتيب بين السجدة الأولى والسجدة الثانية إيه؟ ركن. لما أقول لواحد ساب السجدة الأولى وقام للركعة اللي بعدها، ترك كام ركن؟ 3 على الأقل. ترك إنه هو رفع من السجود، ترك الجلسة بين السجدتين، ترك الترتيب بين السجدة الأولى والسجدة سيدنا محمد هكذا قال لخلاد بن رافع: ثم ارفع من السجود حتى تطمئن معتدلا، تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. يبقى في ترتيب عندي. من ضمن أركان الصلاة القعود الأخير. من ضمن أركان الصلاة قراءة التشهد لمن يحفظه. من أركان الصلاة السلام الأول. من أركان الصلاة الترتيب بين الأركان كلها، يعني القيام الأول وقراءة الفاتحة والركوع والرفع من الركوع وهكذا. دي بسميها دي ترتيب بين الأركان. لو أنت حسبتهم كلهم دول ستجد أركان الصلاة كام؟ 15 ركنا. لا بص، التسليم الأولى. التسليمة الثانية عند جمهور العلماء سنة، إلا مذهب أحمد بن حنبل الذي قال التسليمة الثانية ركن. بس في حتة صعبة قوي، لو قلتها في ناس بتصلي تبقى صلاتها باطلة. كيف؟ تعال شوف بعينك في الجامع واحد مسبوق بالركعة، يعني أدرك الركعة الثانية فات الركعة الأولى، إيه بيعمل؟ السلام عليكم ورحمة الله، دي التسليمة الأولانية. قبل ما يجيب الإمام التسليمة الثانية بيعمل إيه هو؟ بيرفع يجيب إيه؟ يبقى أتى بركعة قبل أن يأتي الإمام بالتسليمة إيه؟ على مذهب أحمد بن حنبل في باب مبطلات الصلاة المسبوق الذي يأتي بما فات قبل تسليم الإمام التسليمة الثانية. هذه من ضمن الإشكالات في الصلاة. إيه الإمام مالك؟ ما بقول لك ما فيش حد قال التسليمة الثانية ركن غير مين؟
أحمد بن حنبل. إنما الباقي قال إيه هو التسليمة الأولى إيه هي الركن والثانية إيه مؤكدة. مع ذلك على مذهب الجمهور هذا المسبوق صلاته صحيحة مع الكراهة. لكن الإمام أحمد بن حنبل قال أي مسبوق يأتي بالركعة اللي فاته قبل أن يسلم الإمام التسليمة الثانية صلاته باطلة. وليه؟ في المذهب الحنفي، في المذهب الحنفي فعلا أبو حنيفة قال التسليمة الأولى واجبة، التسليمة الثانية سنة. ثم قال ويسن للمسبوق سنة مؤكدة ألا يأتي بالركعات الفائتة حتى يسلم الإمام التسليمة الثانية، لربما كان هناك سجود سهو يتبع فيه. هذه برضه من ضمن خطأ بيقع فيه كثير من المصلين الذين عليهم ركعة أو أكثر من ركعة ما ينتظرش الإمام لما يسلم التسليمة إيه الثانية. يبقى عرفنا الإجمالي كل أجمع عليها الإجماع، يعني أجمع أهل العلم بأن النية ركن، حتى من قال بأنها شرط من شروط صحة الصلاة تتوقف عليها صحة الصلاة، فإن لم ينويها صلاته باطلة. تكبيرة الإحرام هقول لك على حاجة. صاحب سبل السلام اللي نقرأ كتابه هنا في الزواج ماذا قال؟ اختلف العلماء في الأحكام الفقهية ولم يتفقوا إلا في شيء واحد بس، تكبيرة الإحرام اللي قال عليها ركن، والباقي اختلفوا فيه. عرفنا هنا يعني موضوع كيفية الصلاة أو كيفية ترتيب الصلاة، وأخذناه من حديث خلاد بن رافع. هنا بيقول إيه هو السنة أباب كيف تصلي، يعني الكتاب ده بيعلمنا كيف نصلي من بدء الصلاة، من إقامة الصلاة لغاية ما الإمام يسلم. من السنة أن يقوم إلى الصلاة إذا قال المؤذن قد قامت الصلاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. رواه ابن أبي أوفى. قال ابن المنذر أجمع على هذا أهل الحرمين، يعني أهل الحرمين أجمعوا على أنه يعني يقام إلى الصلاة عند قول المؤذن قد قامت الصلاة. إيه معنى هذه؟ أولا لما يجي الإمام المؤذن اللي بيأذن هو بيقيم الصلاة، بيقول الله أكبر الله أكبر لغاية لا إله إلا الله. طيب أنت قاعد في المسجد متى تقوم؟ هذه فيها اختلاف. متى تقوم؟ طبعا عايز أقول كلمة، سبحان الله، في جمعة بالذات يعني الإمام يقول يعني عبد الله أقيم الصلاة، لسه الإمام المؤذن ما قاش الله أكبر الله أكبر، تلقى الجامع كله إيه وقف تحية. طيب بأي الدكة بتاع النحو قال له بأي كتاب أم بأية سنة فعلتم ذلك؟ فيش نص. نفس الموضوع بس المؤذن يبقى فين عايز يقيم الصلاة للظهر والعصر كله قام. لا، متى يقوم المصلي؟ ما أنا بقول لك أهو متى يقوم. السنة أن يقوم إلى الصلاة إذا قال المؤذن قد قامت الصلاة، يعني أنت وقاعد في الجامع كده
والمقيم بيقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، وأنت قاعد قد قامت الصلاة. أنت هتقوم، أنا تقوم على طول، قد قامت الصلاة. هنا بداية. بعضهم قال في رأي ثاني عند الإمام الأعظم عندما يقول المؤذن حي على الصلاة، ده رأي برضه. رأي ثالث عندما ينتهي المقيم من الإقامة. رأي رابع في أي وقت بعد الله أكبر الله أكبر، مذهب مالك. يعني أنت عندك لو حصل الإمام المؤذن الله أكبر الله أكبر قوم، الله أكبر الله أكبر قوم، كما قال مالك. إنما قبل ما يقول الله أكبر الله أكبر ما تقومش. هذه برضه من ضمن السنن الضائعة عندنا عند إقامة الصلاة. طبعا الإقامة دي سنة مؤكدة، بمعنى لو جاء يعني أثناء الصلاة ونسي المؤذن يقيم الصلاة وصلى الإمام بدون إقامة الصلاة الأولى دي، الصلاة صحيحة. ليه؟ لأن الإقامة للصلاة ليس من أركانها وليس من شروط صحتها. إنما بعد الإقامة الأولى ممكن أي حد بعد حب يصلي منفرد في البيت له أن يقيم الصلاة وله أن يصلي من غير إقامة. المطالب بالإقامة من هو الصلاة الأولى. الإقامة لها ألفاظ. أبو حنيفة النعمان عدد كلمات الإقامة 17 كلمة زي الأذان بالضبط، مع زيادة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. برضو عندك كلمة قد قامت الصلاة، يا جماعة يقول قد قامت الصلاة بيضم التاء. طب بتضمها ليه؟ اكسر التاء. قاعد يدك بتاع المقامات الحريري وتكسر التاء بلا محالة نحو قولك أقبلت الغزالة. كده بتشعر وتكسر التاء بلا محالة نحو قولك إيه أقبلت الغزالة. قد قام للصلاة أكسر التاء على طول، وقد حرف تقريب هنا. ده بالنسبة للإقامة. مولانا طب في ناس بيكون داخل أثناء الأذان جمعة ويوقف يستنى واقف لحد ما يخلص الأذان، يعني يكون مؤذن بيأذن ويوقف لحد ما يأذن يخلص الأذان. لو الأفضل لي ما دام دخل المسجد والأذان شغال يقعد لما ينتهي من الأذان يقوم هو يصلي. لو في جمعة بس في يعني لو وعد كربان غير الجمعة يعني وسمع الأذان أو سمع المؤذن يؤذن هو بيأذن صلي الفريضة بتاعتك. إذا كنت أنت يعني كربان ولا حاجة، إذا يعني أثناء الأذان وهو بيأذن وأنت معك مشوار سواء في البيت أو المسجد لك أن تصلي الفريضة. هو يعني يجلس ثم يقوم يؤدي السنة أو تحية المسجد يعني. رفع اليدين في دعاء القنوت في الفجر هل من صفات الصلاة؟ رفع اليدين في دعاء جاء في كتاب المغني لابن قدامة وفي رفع اليدين عند القنوت روايتان، رواية بالاستحباب ورواية بعدم الاستحباب. فيها كام رواية؟ ثم قال ثم يسوي الإمام الصفوف. طبعا يسوي الإمام الصفوف إن شاء الله ربنا يرجعها تاني. يسوي الإمام بالصفوف أي بالمناكب والأكعب استحبابا مش فرض يعني.
يعني المنكب في المنكب والكعب في الكعب، هذا على سبيل الندب لا الوجوب، يعني ما يعتبرش من بطلان الصلاة. فعلا سيدنا محمد قال أتموا الصف، يعني فأقيموا الصف، فإن تسوية الصفوف في رواية من إتمام الصلاة، في رواية فإن تسوية الصف من إقام الصلاة. سيدنا محمد صووا صفوفكم، ده أمر للاستحباب، فإن تسوية الصفوف من إقام الصلاة، في رواية فإن تسوية الصف من إتمام الصلاة. اللي هو إتمام يعني تبقى الصلاة تامة، ولذلك لولا ما يعني هي سنة. ابن حزم رأيه إيه؟ الصف الغير مستوي صلاته باطلة. ليه؟ لفظة من إتمام الصلاة. فقال ابن حزم الصف غير المستوي صلاته باطلة. لكن الحمد لله أخذنا برأي الجمهور بأنه الصلاة بتاعته إيه؟ صحيحة. إيه السبب؟ العبارة بيقول هنا يقوم يسوي الإمام الصفوف من تحت، قال لك استحبابا لقول أنس رضي الله تعالى عنه. طبعا ده أنس مين؟ أنس بن مالك الذي خدم النبي 10 سنوات ونقل السنة من تحته. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل علينا بوجهه قبل أن يكبر فيقول تراصوا واعتدلوا، متفق عليه. زاد البخاري فإني أراكم من وراء ظهري. سيدنا محمد سبحان الله هو بيصلي بينا إمام، صلي بالناس إمام. ربنا كما قال الحافظ ابن حجر وهو يشرح الحديث ده خلق الله في ظهره عينا يرى المصلي. معناه فإني أراكم من وراء إيه؟ إنما غير الرسول مهما يصلي ما يشوفش اللي وراه بيعمل إيه. لكن سيدنا محمد يرى ما يفعله مين؟ الذي يصلي خلفه. ماذا تقول يا شيخ أحمد في الصف المقطوع بدون عذر؟ الصف المقطوع بدون عذر. عندي فسحة أعمل صف ورا العمود، وعندي فسحة إني أعمل صف بين العمودين، عندي فسحة ورا العمود صف موصول. في ناس بتقول الصف بين العمود ما فيش داعي لهذا الكلام، ما فيش عذر عندي. عندي فرصة يعمل صف كامل متصل. إيه الكفر الصف المقطوع؟ والله بص، عند الازدحام تنتفي الكراهات، رقم 1. رقم 2 لو بقي عندي صف بين العمودين دول ما فيش هنا ولا هنا جائزة برضه بلا كراهة. إنما ما فيش يعني سبب والمسجد متسع وجماعة جونا في العمود كده كده كده، هذه فيها الكراهة. إيه السبب؟ قطع الصفوف، لقول الرسول عليه الصلاة والسلام من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه. يعني العلماء قال لو لقيت صف مقطوع كده الشيخ وقعد من وراء الكائن المتصل، هذا كلام صحيح. إيه قال الرسول؟ هذا ليس صف. ما قلنا من وصل صفا أهو، من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله، يبقى يوصل هو الصف. قال في الفنون ويتوجه يجب. في رأي تاني بيقول لك تسوية الصف ده واجب مش مستحب. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا باديا صدره فاعل، بيصلي كده في الصف صدره ايه طالع قدام كده. فقال النبي لا تسون صفوفكم
أو ليخالفن الله بين وجوهكم، في رواية أو ليخالفن الله بين قلوبكم. يعني من أسباب تسوية الصف اتحاد الأمة. يبتدئ التفرق في الأمة الإسلامية في حال عدم تسوية الصف في الصلاة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. فطبعا سيدنا محمد لما يحلف يمين، وده فيه اسلوب توكيد عندي في الحديث ده، أو ليخالفن الله بين وجوهكم، وبرضه الحديث لتسون صفوفكم، فيها 2 اسلوب توكيد. الاسلوب الأول اللام دي بنقول عليها اللام موطئة لقسم محذوف تقديره والله. هذا إعراب كلمة اللام دي. والنون التوكيد الثقيلة اسلوب توكيد، يبقى فيها كام توكيد؟ 2. من هنا قال العلماء أو بعضهم تسوية الصف واجب وليس سنة. ابن حزم الأندلسي كما قلت لكم، كما جاء في كتاب المحلى، اعتبر ذلك من فرائض الصلاة، يعني تركها يبطل الصلاة. طبعا تخفيفا على المسلمين أخذنا برأي من قال الاستحباب، وصحت صلاة من فعل ذلك. بعد تسوية الصف والإمام، ثم يقول والإمام الله أكبر، أي قائما في فرد مع القدرة. قبل ما أخلص الدرس بالذات، في كثير من الجماعة المسبوقين، يعني المسبوق بركعة، يعني أو دخل تجد إمام راكع ودخل، تلقاه هو داخل الراكع، نقول له بص إيه رأيك أنت ما دام لقيت الإمام راكع، قل الله أكبر مرة واحدة بس، اضرب نفسك الله أكبر أنت واقف، وعند الركوع الله أكبر، كفاك مرة واحدة بس. انوي بيها تكبيرة الإحرام بس، وجيبها أنت واقف، لازم أنت واقف وتركع على يجيبها أنت واقف واركع. طيب تقول لي طب ده كثير من الناس بيخش الصلاة وحاني ظهره ويقول الله أكبر، يكون إيه هو؟ طب إيه نعمل في دي؟ بحثنا وجبنا القاعدة اللي بقولها دائما أنا دي: من ابتلي بشيء من المختلف فيه عند الفقهاء فليقلد من أجاز. اللي جوز الصلاة مذهب واحد بس، مذهب مالك. يعني مذهب مالك دخل في الصف قال الله أكبر وحاني حاني ظهره. على مذهب الجمهور صلاة باطلة على طول، مش عايزة كلام. أنا عندي أول شرط من شروط صحة تكبيرة الإحرام أن تكون من قيام، قالها منحني. تنفع في التراويح، ايه رأيكم؟ تنفع في التراويح، تنفع في العيد. هتقول لي ليه؟ التراويح نافل والعيد سنة، كله نافل ما عدا ال5 أوقات كله والنفل ينفع من قعود أصلا يجوز. فلو جابها في نفل، يعني بيقول الله لقي الإمام في التراويح راكع وراح قال الله أكبر وهو محاني كده، أو لقي الإمام بيقول الله أكبر في العيد وقال هو حاني،
الصلاة صحيحة. ليه؟ يجوز صلاة السنة هو إيه؟ هو وقاع الطبيعي، إنما الفرد لابد أن يكون من إيه؟ من قيام. طب هيقول الله أكبر، طب كيف هيقول الله أكبر وهو حاني؟ على مذهب الجمهور برضه. مين اللي نفع معانا هنا يا جماعة؟ الله يرحمك يا مالك، هو الذي قال: وإن أتى بتكبيرة الإحرام عند ركوع الإمام وهو حان ظهره فصلاته صحيحة. الله يرحمك يا مالك. هذا ده درس جديد. هذا والله أعلم. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك قمر الهدى محمد عبدك ونبيك ورسولك البشير وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتكم أجمعين. سبحان الله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.